الإخوان، السلام عليكم وعواشركم مباركة، و كما تيقولوا happy Wednesday. نعم، دابا ما بغيتش نعمل نتفرج في البرلمان لأنه فيه غير الكذوب، لأن اليوم عندنا prime minister question time. صح، ما نتفرجش لأن عينا بالكذوب. ما نقدرش نتحمل الكذوب ديال البرلمان المغربي والكذوب ديال هادو اسمهم هادو الڭالزة. ما عليناش، فلهذا غادي كما قلت لكم، البارح كنت شويه ما عرفتش، ما بقيتش عاقل، لان مشيت نبدل الهواء، صدقت نبدل كلشي. وما عليناش، فهمتي، وما جاني الانقاذ، جاو هزوني داوني، ايوا مشيت تلاحيت كوما، لان مغربي، فهمتي، في التقاليد ديالنا فيما نمشيو نقودوها. داكشي درت البارح، قودتها وانا ناعس، وانا ما عرف واش كنت نحلم ولا ما عرفتش كنت ندير. وانا دخلت بحال هكا، بان واحد شي وحدين تيتكلموا، ما عرفت واش ضرب التليفون ولا ما عرفت. شي وحدين تيتكلموا بديك اللهجه ديال ديك الدوله اللي لقاو فيها البترول، نسيت لها سميتها، العريش. هذيك الدوله، هادو تيتكلموا بعضياتهم، تيتكلموا على هادو الفنانه اللي تيجيبوا الفنان يغنيو هنايا، الفنانه اللي ما عندهم لا خدمه لا والو، تيجيبوهم هنايا. قال لك غالي غالي غالي. وحده ولا نسمع فيهم، قالوا وحده جابوا شي وحده يقول لا جي ما عرفت، وحده نجاة عتابو، جابوها دخلوا ليها مرت 35 واحد اللي دخل يتفرج. ايوا الله يجعل مكرك. فهمتي كيفاش القضيه؟ فهمتي، تيتكلموا بحال هكا، وانا شي واحد هما يدخلوني معاهم، وانا ما فهمتي، هما تيتكلموا بواحد اللهجه وانا ما نعرفش هذيك اللهجه. كنت نعرف بها بكري ملي كانوا العريشيين يلاه جاو الانجليز في السبعينات، early 70s. فهمتي، شويه ودخل عندي واحد الدريه، قالت لها ماما ماما، شكون اللي معاكم؟ قالت لها واحد يقول لي ابي ما ابي، اللورد ابي. ايوا دخل معايا مسكينه واحد الدريه، ما بغيتش نقول سميتها لان سميتها ما نجبدهاش، لان هو كاين سميتها موجوده في ديك الاغنيه، يا مربيع يا مربيع. وكملوا، وتبقى تكملوا في الاغنيه تلقاو سميتها تما. ما بغيتش نقول سميتها هنايا لان فهمتي تكون مساله، فهمتي. Voilà، قالت لي ما يطير عليها، قالت لي انت تتفرجي في هذا؟ قالت لي راه راه بابا عزيز عليه هذا، هذا با عزيز عليه، وهي تتفرج. لان هادو الدراري ديال هادو ديال الدراري ولادنا، هادو اللي زايدين في الانجليز، الله يحفظهم لينا. فهمتي، ما عندهمش لا لا لا. خسر الهضره ولا ما خسر، والهضره المغربيه هي كلها مخسره. ايوا انا ما زدت عليها والو، انا داكشي اللي تعلمته في صغري تنقول لكم دابا انايا، فهمتي. والانسان هو اللي خصو يبقى في صباغته، الصباغه، فهمتي. خليني نشرب واحد شويه القهوه، نشرب شويه القهوه، لان قالوا لي الناس انت تسكر، وانا ما تنسكرش، غير تندوخ. البارح كنت سكران، شفتوني سكران البارح؟ لا. ايوا هي تبغي نربي نسكر، غنجي نسكر قدامكم؟ ها هي ما عندي ما ندير. ها واش انا هو تحفه؟ غادي تل ديك الدوله اللي فيها ديك اللي تيبيع البال، نسيت سميتو، ما نسيت عليه، جيراندو. مشى عنده، قال لي شي داك ال complet عطيتي لي عامين اللي كنشرقوا لي المومني من المهم يسلخوا. قال لك حاجه شرق لي الفيستا. ايوا مشى تيتمقل على داك جيراندو، تيتمقل عليه باش يعطيه شي costume فابور. ولكن دابا المشكله هو هذاك اسمو داك الدري يقول لي، فهمتي، الزموريه ماشي واحد la taille normale، هذه taille، فهمتي، خصك دير ليه العبار باش يا واش عنده باش يعطيه شي complet. وتكلموا على هذاك اسم ديك المملكه الغرب، ويرجعوها مملكه. تكلم الاخر خرج يتكلم على هذاك اسمه نسيت عليها، هذاك نقولوا حنا قاسم، ما كاين لا سيدي ولا مولاي، فهمتي، قاسم. تيتكلموا على لان هذاك اسمه الجنرال فراج، واحد قال لهم هو ولد البلاد، غادي يديروه هو الوالي ديال الغرب. ويدير معاه اسمه ذاك الاستاذ حليم هو ال legal advisor اللي يعطي النصائح القانونيه. وما عليناش، ديك الدريه بقات هذا. Anyway, by the way، ما بغيتش نقول لك سميتك، اللي قلت لك سميتك، لا، سميتك راه كاينه في الاغنية ديال معطي بالقاسم، يا مربيع يا مربيع حلوة وخلوه. ولا شنو؟ ولا شنو نقول لك الاغنيه؟ يا ياسمين، تكملها هذيك الاغنيه، هذيك فيها هذيك السميه. هذه وتحية لك وتحية لماماك وتحية لباباك وتحية كاع دوك المغاربة دوك اللي كانوا معاكم البارح. هذا غادي نجيبو هذا، وجيب لي عجبك شوية دافيك انت. ملي قلت لهم جبتو لي كاسمو البيره والريكار، الويسكي والريكار من البار للبار يطلع النهار. قال لك جاتو، انا عمري ما سمعت بها جات، ما جاتش مليح. كون قالوها كون مشيت نتفرج فيها، وندير معايا من البار للبار يصبح النهار، النهار يكون صباح الاولى. اليوم الصباح بكري مع الفجر، لكن لقيت الوقت اللي تيفيق فيه داك اسمه داك المحامي، هذاك الزملاش، اللي تيفيق مع الفجر، تيصلي، هو الوحيد اللي تيفيق مع الفجر تيصلي. وخالته ماتت، ما تنساوهاش، خالته ماتت مسكينه، ماتت. هو تيخدم النهار كله حتى العشاء، هذه حتى العشاء تياخذ كاسكرو وتينعس، وما عليناش. ذاك تيخرج داك اسمه داك المراكشي، نسيت سميتو، محمد المديمي، تيخرج وتيوري وراقي ودوك وراقي، ودوك وراقي هادو ال receipts، دوك الدفوعات، هذوك الفلوس تجي من الخارج. قال لهم القانون المغربي المحامي ما خصوش ياخذ الفلوس من الخارج، ما عدا الا كانوا ديال العقار، باش يبقى يحلف في مول الدار، مشات لي دارو وثاني يبدا يحلف في الفلوس. غادي نديرو لك، نديرو واحد المرافعه، وغادي ندير واحد هذا وهذا. مرافعه، اش من مرافعه؟ ديال اسمها ديك المنفوخه، رفعات، هذيك. معليش. قال لك هذا تيشوه به داك البيرو ديالو. قال لك هذا شحال من التوصيل عنده، التوصيل ديال، معليش، شحال من التوصيل عنده ديال الدفوعات، verser ولا ما تقول بالعربيه الفرنساويه. عنده تيشوه بالزملاش، الحقوقي تيشوه بالمحامي، يمكن من الحقوق، لان المحامي ماشي معفي، لا ماشي معفي، لا لا، ما كاينش هذا هو النقيب ولا ما النقيب، كاين النقيب ديال حبي ونعرفوا حنايا، فهمتي؟ لا ما نبغيوش نخسروا الهضرة اليوم الاربعاء وغدا الخميس وغادي نزقوا دايما المشاكل، لا حاشا، فهمتي؟ فلهذا تنقول لكم انا من هنايا من هاد الجهة، الناس جابوا لي ال cadeau، ال cadeau ديال بابا نويل. انتم تعرفوا هذه المكازه هذه اللي مصور قدامها هذاك اسمه بودريقه، هو ولده. هي هذه المكازه هذه هاروس اللي كان مولاها مصري، مولاها الاولى اسكتلندي، فريزا. فريزا، علاش قالوا لها House of Fraser؟ لان فريزا كان عنده House of Fraser وكان عنده هاروس. واش يعني نعطيكم معلومات اضافية باش تعرفوا علاش نتكلموا دابا. شراو هذوك الناس ديال اسمه، دوك الناس اللي شراو la Coupe du monde، نسيت على سميت ما هذوك، لا ماشي الضحى هذيك ديال الليل، هذاك اليوتيوب، لا هو هذاك ابو الضحى، لا هذه الضحى هذو اسمه اللي يقول لهم، والله ما عقلت، قطر، حتى يخطر عليهم الشتا بزاف هم يسموها قطر. هذيك الدولة هي يعني الزبده ديال البراندي. شنو هو البراندي؟ هو البراندي الا كان ديال اسبانيا نقولوا البراندي، كان الا كان ديال فرنسا خصك تقول لي كونياك، الا كان من الناحية ديال الكونياك، وحنا ما عارفينش من الناحية هما اللي يسموها براندي باتا. هذه براندي باتا ديال فوق هذاك، الناس يتهلاو فينا، تيجيو نحن ممنوع علينا نتخلصوا، حنا ما نتخلصوش مع اليوتيوب، لا لا لا، لا ما نتخلصوا على اليوتيوب، وحتى التيك توك ما تيخلصش غير ال peanuts ولا shortbread، تعرفوا اسمه هو shortbread، هو shortbread caramel spice، هو شتي هو اللي هارس، هو شتي هو، الانسان خصو يتهلا في راسو، ولا الناس يبغوا يتهلاو فيا، والله ما عرفت. عندنا هذا هو هذا الفرج، هو الفرج، داك الفاني اللي بحال المسكه، وتيذوب لك فمك، الفرج هو شتي هو ديال هذا، كلشي. شنو هو والشراب؟ الشراب هو الشراب، ها هو الشراب، ها هو الشراب، كاع ما تقول يمكن الشراب، ها هو الشراب، ها هو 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 الشابلي، ها هو هو ديال الشراب، يحتفل اسمه، اش يقولوا ليه؟ بابا نوال، انت هو من هارودز، كلشي من هارودز، الحمد لله. لا ما خاسرين والو، ما خاسرين والو، ما خاسرين والو. حنا علاش نعيشوا باش نبنيو العقار. اللي بغى يبني شي عقار الله يغيب عليه في اليوم الاربعاء. كاع اللي بغى يبني شي قرار هذا تيبني ميحو في عباد الله. قال بحال ديك الدريه اللي تعرى وتهرس الحجر، ماشي تهرس ال furniture، ال meuble ديال دارها هذيك. ملي يقلبوا ليها باش تعرف المغرب كاين الظلم. علاش يقلبوا لها ال account ديالها؟ قال عندها 180 مليون. اللي قالها هو هذاك اسمه هذاك ديال الفروج ديال بلجيكا هذاك، وتيشوه بها. شوف هو التشويه، وتيقول لا هو قالك معدين عليه، هو غير معدين عليه في المغرب، يتبعوا به الشكايات. وهو دابا انت هذه في الحبس وانت ما كتشوه بها. لا المحامي اللي بغى يشوه بها ولا المحامي ديال لا ماشي سوقنا. هو كيفاش حصلوا عليها؟ قال لك عندها بزاف الرصيد. شنو هو الرصيد؟ account. عندها بزاف account. هو يعني 180 مليون، 180، 180 مليون شحال؟ 100، 180,000 pound. ما دير لها والو في المغرب. غتشري بها السكن الاجتماعي وتشري بها ثاني شي سكن اجتماعي اخر بحال البحر. هما الفلوس مشاو. واش تاكل؟ جنابك معليش. فلهذا انا تنقول لكم هذا، فلهذا هذوك الناس اللي كانوا يذبحوا مجمعين بالليل نسيت سميتهم، ما عندي هذيك الدريه ظريفه تتكلم معايا، هذيك ظريفه هذيك، الله يخليها لما لباها. بحال كلهم هذوك العريشيه ترفحوا، ولاو بحال العرب. علقوا عليهم البترول. البترول ما كاين. العريشيه قال لك قول رود ولا بلاد بروك خوات كلشي هود المغرب. وهي ياخذوا، ها اللي غتاخذوا، ها بغا ياخذوا البترول. اخذوا اخنوش خذوا هو ونقازه، قسموا داكشي بيناتهم. وانتم المغاربه صحاب بلاد بروك، عندنا البترول، عندك القدح بالعكاز، فهمتي؟ تصد عليك الراي يقول لي عندك البترول، شحال البترول عندك؟ والو. سير ريح في القوالب ديال البوغروف ودخل سوق راسك تجيب لك البترول. ما انت شنو مسلم ولا كنتي مسلم؟ ايوا مسلم، شنو بغيت ندير لك؟ مسلم مسلم، اش مسلم؟ انت مسلم، انت منافق. ايوا شنو تكذب؟ ايوا واش تقول؟ ها لا لا، احنا مو المسلمين، احنا مو المسلمين اللي باقي في سباقنا، ما تنحشموا من حتى شي واحد، تنشربوا تنسكروا نديروا كل شيء، هو كي ما تناخذوش فلوس عباد الله والو، ما ناخذش الرشوه. قال لك تحفه، غيجي يعطيه complet complet ولا costume بحال جيران تيتصاحبوا، فهمتي؟ وهما ما يقدروش يعيروا بعضياتهم. علاش؟ الا عاروا عندهم المحاكم تما صارمه، صارمه، فهمتي؟ ما كاينش تفليه. الا دار بشي شكايه اخا يدير بشي شكايه في الميريكان، عرفتي شحال ديال الفلوس فيها؟ ما يقدروش. هذا مو حقروا عليك العلوي، ايوا حقروا عليه لانه علوي من العلويين. العلويين قاعد يحقروا عليهم عباد الله. هذه ما يقول انه يقول العلوي من العلوي. ايوا انت كاع ماشي اخنوشيين والوهابيين وبن سعيديين، وذاك اللي عنده خريانه، هذاك اللي دختو الحاج جابوا له 70 ناقه، 70 ناقه جابوها ليه. هذاك المعلم، وذاك الاخر، ذاك القرد، بن سعيد باش نقول ولا بن السعدي ولا كي تيشطح فوق الخشبه بحال شي قرد جمع الفنان. هذاك تا هو يقولوا لي ولد اخنوش تا هما. كاع ما شفتيهم هذوك جاو البارح، تا هو des millionnaires. انا قلت لكم المغرب دولة غنية باموالها وبكل شيء لها، ولكن شكون اللي تياخذ؟ الشفاره. قالك ما تقولش لهم الشفاره، ما تقولش لهم جاكم هذا. الا قلتيها يديروا بك هنا، ما نقول لك الدعوه هذيك اهانه ديال الواحد، اهانه الشفار. ايوا شتي، ايوا دابا تقول الحق، الاخر غادي بك المحكمه. علاش؟ لانك قلتي الحق. هذاك اسمه خذي المغاربه. هذاك هو ما صام يدير ويجيب لنا اسمه ذاك الممثل speak English، يقول ناصيري، ماشي ديال الكره، ديال السينما. كلهم باغيين الفلوس، باغيين الفلوس فابور. هذاك مشى عنده، خصو يطلع من القناه للقناه باش يبروموتي الفيلم ديالو. الفيلم، ولكن الفيلم باسل، ما كاين داك التمثيل القديم. تشيكيو الله يرحمه كان يمثل احسن منهم. فهمتي؟ شحال من واحد مثل مع تشيكيو. ها الممثلين القدام هادو اللي ماتوا هاد الايامات، كلهم كانوا يجوا عند تشيكيو للدرب عندنا. تشيكيو ملي كان ساكن في الدرب، كان تيمثل. وقيلا مرتو المانيه، وقيلا مرتو. يعني شي بنيته زوينين، ولا نعقل شي نعقل في 60 كنا ندخلوا عنده تما الكراج، تيجي السينما ب4 ريال، نعطيو 4 ريال وتنبركو. كاين اللي تيجي معاه كرسي من الدار، كاين تيجي معاه تروطوار، وتنبركو نبقى نتفرجوا في الفيلم. كان هو الفيلمات يمثلهم في لارميطاج. هو كاين بعض الممثلين اللي في هذا مثلوا معاه، لكن راه واحد الممثل راه مات مسكين تا هو. كان قال لك كان يجي تيمشي يمثل هو في l'Ermitage. ديك الساعة l'Ermitage كان باقا مزيانه، باقي فيها الشجر، باقي فيها كلشي، باقي فيها الفراخ، باقي فيها كلشي، وباقي فيها ديك الضايه اللي مع الدخل ديال الباب اللي فيها هذيك البرك. ساعة البرك كان ولد الحرام العساس، البرك مشى، ما بقى لا برك لا والو. وديك ديال الماء، عرفتي، ديال الماء شحال الحديد لقاو فيها النحاس، عرفتي، هذيك راه انتيك، هذيك راه خونوها، باعوها الحرام. هذيك ديرها في شي قهوة ولا ديرها في شي restaurant، هذيك الماكينة ديال الماء، عرفتي، ها ثقيله. الحرام خونوها، خونو كلشي. انا شوف، هما واحد الباب خونوه عاد ذاك اسمه اللي كيقولوا العلوي ديال السياحة وديال كلشي هذاك، عاد عطاو ال ransom، رجعوا لهم الباب، باعوه باعوه باعوه، باب تاريخي ديال شي محل وخونوه الحرام، باب قديم، فهمتي، بحال قلتي والله ما عرف. فهمتي، انا نمشي انا عندي الحريه، ماشي الحرية الدريه، لا، الحرية الاخرى، الاستغلال. عندنا حريه، ها كذبوا علينا. دابا بحال مادام مشات لندن اليوم هي وصاحبتها، مشاو ديما كل مرة في العام تيمشيو يتغداو، تيمشيو هذا، ايوا مشاو غادي تيمشيو للريتز تما، ديما الريتز، وتيريحوا في البار ويشربوا كوكتيل، مرة في العام، لا جوج مرات في الصيف، عيد الميلاد ديالها، وفي هنايا ديال الكريسماس تيمشيو يحتفلوا. ايوا الولد وصلهم مع الصباح، وصلهم la gare، يشدوا la gare، يمشيو في ال train، لا يمشيو لرجلهم، لا ما يقدروش، وصلهم مشاو، خصهم يمشيو في ال train، فهمتي، الا ما مشاوش في ال train غيسكروا، ما يقدروش يسوقوا، فهمتي. لا لا لا، يمشيو في ال train، يمشيو في ال train، احسن. والسلامه، السلامه، ماشي السلامة الحمام، لا، الحمام لا، ما نديرو الحمام. دابا الحمام مابقاش ياكل هو دابا بحال لما دخلنا عند الله، شنو نقول لك، انا نسيت، والله ما عرفت شنو. بحال دابا حنا عندنا بلاد الشمس، ياك، داكشي كنا ال chômage 21% ديال ال population ديال ال Maroc عاطلين، دابا كيما خدامين والو، لا خدمة لا رزق، ومنين تيجيو الفلوس الله يعلم. هذا هو يقولوا لي الريع، الريع، ما ماشي سوقي في الريع، الريع انا مع الريع، لان انا بكري، انا ريع، فهمتي. هذا عندنا الشمس، وعباد الله مازال الناس تيشريو بوطاغاز بعد الشلح. لا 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 لا، لان هذيك اسمها هذيك المراكشيه، هذيك المراكشيه، هذيك اسمها المنصوري، حتى هي المنصوري، كاين واحد شي قبيله ديال شي حاجة ديال في الصحراء. هذا الشيء اللي قال لك اسمه ناصري، قال الاخر اسمه ذاك المهداوي الناصري، قال لي احنا من قبيلة شي حاجه، حتى هذيك اسمها ناديه اليعقوبي، حتى هي قالتها، قالت حتى هي قالت لك راه عندهم واحد عائلة معروفه، كانت معروفه، تاعنا عندنا سيدي معروف، كاع ما قلتي، قالت معروفين شرفه. حنا اللي جا ماشي قبيلة نقولوا شرفه، كاين شرفه، لا، عندنا درب واحد، درب الشرفه، الله يدير الموت لنا، ما عندناش اشكون اللي ساكن فيه، اشكون اللي يديرها الداودي تيريب عليه، سوقي به، ما بقاش ساكن تما، شرا الفيلا، شبع فلوس من الكره الشاطئيه ولا من فرنسا، اللي كيلعب فرنسا، مش تقلب كيفاش دار الفلوس. حنا غير نتكلم، حنا عندنا الشمس وما دايرينش. حنا كنا عندنا الناس يخدموا مزيان، يقولوا لهم هادو صحاب العقار، هادو تيبنوا الديور، ما تبنيش الدار، ما درتيش دوك les panneaux solaires ديال الشمس، كيديرهم في السماء باش تولي عندك الطاقه الشمسيه. لا بد لا بد لا بد لا بد، واخا تستعمل غير 40 40% ذاك راه عندها، فهمتي. وكاين لا، هما هذا دايرين خليها الاخ باش يبيع لكم بوطاغاز. لا لا لا، ما كاينش عندنا السياسه، ما عندناش السياسه. الملك ثاني، الملك ينوض يجي تا هو يبدا يبني، يقول لهم الله دير ال panneau، ويجيب مع المقدم والخليفة والعريفه والقايد، يجيب كل باشا يجيبو، بقى يدوروا في الدروبه، ما عندكش الضوء، يلاه دير ال panneau. ايوا لا، دار لهم ال panneau، دارهم لهم في الصحراء، والاخر ولد شبكوني يضرب فيه المناين، حصلوا خارج ويحبسوه في هذا، ما خرج مع الفلوس. هذاك ولد شبكوني، سيد عليه. كان شي ايام تقولوا ديال الجهه، ما الجهه ديال الدار البيضاء. دابا انت دابا تشوف دابا الملك سمعني ديما تنغوت على الدار البيضاء، ها هو البحر ما بينه، هو كيتسارى في الدار البيضاء براسو، تيشوف بعين باش لا. قال لي مش انا اللي تيغوت على الدار البيضاء يوما. الملك قال ما شنو هذا حمق، ولكن الامير قال لي راه ماشي حمق، راه غير سكران، ملي ولا دايخ بحال ملي ها هو خرج. دابا الملك البحر تيتسارى في الدار البيضاء باش يشوف بعين، ها باش يوقف على ولا الارض ديال ماشي ديال انا، فهمتي. ما عدا خذوا اصحاب العقار كيما بغا ياخذوا لعمتو، لاله ملك، الحرم كانوا ياخذوا لها الارض. اسمع الامير ويدخل فيهم، دخل فيهم طول وعرض ولا هاد الجهتين بحال هكا، فهمتي كيفاش القضيه. هادو الشفار، فهمتي. هو الملك خرج البحث يشوف بعينه. دابا نتسناو واش يدير في ال rapport. غيدير فرنسا هذيك اسم ديك الغليظه هذيك طاحوا من الكيلوات. هو ديك اللي عنده خريه هنايا، هذاك بودريج، هذاك الشفار اللي دائما ناعس في البرلمان ومصور تحت القنطره، هذاك قتل واحد وما شدو، ما داروا معاه والو كاع، ما داو ديك الحراسه ديال 24 ساعه ولا 48 ساعه، ما داوهاش ليه. شتي الحراسه النظريه 48 ساعه لابد، بلا ماكله بلا شرب لا والو، غادي يتكرفسوا عليك بحال هكا وياخذوا لك الفلوس اللي دخلتيهم. فهمتي، يعني تيشفروا ال commissaire، تيشفروا هذا، تيشفروا. دابا انا كنوجه واحد النداء، شكون تيحكم في البوليس؟ انا لا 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 نتكلم، انا ماشي، لا لا، خليه من الحموشي. واش انا ديك اسمها ديك الدكتور سي الحموشي؟ لا لا لا، انا غنتكلم مع الوالي ديال الامن ديال الدار البيضاء. اسمع لي السي المعلم، سيجيب الجياره من جهه الجرده، عرفتي مدرسه القواس، ضرب عليك كاين ديك الجرده تما، تيوقف فيها في الجياره، هزهم وديهم يقولوا يصبغوا هذوك les cellules في ال commissariat، يصبغوهم ويجيب ال plombier يقاد لك البزبوز ويسرح الكابينه وجاب له. نقيو الدنيا، نقيو الدنيا. الناس سكيريه غيجوا عندكم في راس العام، وجدوا لهم، نقيو ديك الدنيا، وشوف لك مول l'épicerie يجيب لكم البيره مع الصباح، عطيهم البيره وحده الواحد يخرج بدي بيره ويقول لها بسلامه، شد الطريق بسلامه عليك سير. هادي دابا نقول الوالي ديال الامن ديال الدار، اسمعني ذاك الوالي، ما عرفتش سميتك وما عندي ما ندير بسميتك، فهمتي؟ انت يا كمسؤول على امن الدار البيضاء ومسؤول على السكيريه، ما تنساش بان احنا واحد المنظمه، لان عندنا 200 الف وزياده ديال الاعضاء، احنا اكثر من حزب، ما عندناش الدعم، لان الدعم ما عندنا والو، لان احنا ماشي شفاره، فهمتي؟ ما عطاناش الدعم، ولكن غنطلبوا الدعم. كنقول لك دابا هنايا تنطلب، هذا من واجب وطني ديالنا، نتكلم انا كرئيس ديال الرئيس ديال 99.99 ديال الاصوات ديال 200 الف واحد، حسبنا شي حال واحد. انا نقول لك هذوك الكوميسيريات، تقول الحفاره باش نقول بالعربيه، صبغهم وشطبهم وغسلهم، فهمتي؟ وجيب جافيل وجيب ناس خدموهم واحد 2 يومين 3 ايام، يغسل لك الدنيا، ينقيوها ينقيوها ينقيوها، وديروا معاهم الفران، يجيب لكم كاسكروطات مع الصباح، ولا كان تيبيع اتاي تا هو يجي باش الناس توكلوهم ديك الليله غادي يباتوا عندكم. راه نهار البارح غادي يكون réveillon وخصهم يباتوا، الا كانوا سكران ماشي تحكر عليهم، تقول لهم انت سكران، لا لا لا، وما تضربوهمش. وديروا الكاميرا في la réception والكاميرا في الدخله ديال ال commissariat والكاميرا في la cellule، غير ما تصوروهمش ملي يكونوا يخراو، غديروا بحال هكا باش لا كان شي عنف ما يبان، كلشي غادي يكون مسجل documenté باش نعرفوا اش وقع لي. ماشي واحد دخل سكران يخرج فمو مهرس ولا عينو مشات، لان ضربوه البوليس. لان علاش؟ كاين شي واحد مسلم، بوليسي مسلم، مدوز ال réveillon، بعض يمشي يسكر مع صحابو، تيبدا ينطق في هادو اللي ناشطين. لا، هذه خصنا نقولها الوالي ديال، نقولوا الحقوقيين وهاد الحرب، الحقوقيين صحاب الرشوه، الحقوقيين انتم خصكم توقفوا على هذا الامر باش تكون ليله هذا الليله ديال ال réveillon ديال السنه تكون دوز بخير وعلى خير، يكونوا الاعضاء ديالنا، الاعضاء اللي حنا تنخلصوا الضرائب، حنا تنخلصوا الضرائب، عملوها سطروا عليها بحمر بخضر باش ما عجبكم، حنا هما الناس الوحيدين اللي تيخلصوا الضرائب at source، فهمتي؟ هاك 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 وخلص ها يعني. ودابا تهلاو لي على السكر في راس العام. هذا النداء توجهوا للوالي، والي ماشي، ما عرفتش والي، تقول لي ولي الامن، هذاك ال commissaire ديال الدار البيضاء كلها صاحبي، فهمتي؟ انا نقول لك المجلس الشفاره، انتم نقيو الدنيا وديروا لك اسمه مالين الزبل، خدامين الكل باش يجمعوا ذاك الزبل وداك التقيه، الناس يتقياو جمعوا، واحد يتقيا ولا يجمع باش تبقى الدار البيضاء ديما نقيه، فهمتي؟ نقول لا، هذاك المجلس البلدي ديال هذا، نوضوا خدموا الخدامه، خلصوهم راه يخدموا، خدموهم باش يخدموا اللي الكل، باش يجمعوا الزبال ويجمعوا التقيه ويجمعوا هذا وينقيو الدار البيضاء بداك الماء المستعمل اللي مصوره علينا هذيك اسمها ديك الدريه ديك بوركو، الله ينسيها سميتها نبيله الرميلي، مصورها في هذيك la page ديالها. هذوك موالين الماء، هذوك النظافه تيغسلوا، قال لك الماء المستعمل، راه الماء ديال المغرب كله مستعمل، راه هذاك الشلح باقي يدير اللي عجبو. هذاك الشيء حنا ما نشربوش البيره ديال المغرب، داك الشيء عجبنا نشريو الشراب ديال المغرب. في البار ديالي ما كاينش هذا les produits marocains ديال الخمر، ما عنديش في البار. علاش؟ لان ما فيهمش السلامه، no garantie. انا ما نبغيش الاعضاء ديالي يجوا يسكروا عندي ويسكروا يمرضوا بالكرش، فهمتي؟ تحلم diarrhée. لا، لان الماء ديال الدار البيضاء مسخ. ماشي تكذبي علينا تقول لي حنا تنغسلوا الارض بالماء المستعمل، لا، ديري بالمستعمل ماشي مستعمل، ماء بحال بحال، هذا تكذبوا علينا. فهمتي؟ فلهذا ها هي قنابيله، ها دابا الله يحفظ الملك يعمل بك شي rapport. ها راه فهمتي، راه معاه راه ملي يتنرفا هذا والو. انا نقول له انا باغي يتنرفا باش يجري على المجلس البلدي كله، يجري على دين امه، يدخلهم الحبس. يدوزو في المحكمه، لان ما كاينش، لا، يدوزو في المحكمة serveur، كيما اللي يديروا ال YouTubers، تيدخلوهم serveur. هو محكوم بعام، هو محكوم مش على والو، ما كاين لا محامي لا والو، ما كاين لا مساعدة قضية ولا مساعدة ماشي قضية والو. انا نقول لكم انا غنمشي بحالي دابا، غادي نكمل القهوة ديالي وغادي نقول انا هو الوحيد اللي كنقول لراسو روح تقود. انا غادي نقول لراسي بلا ما تقولها لي انت. هو دابا وكثيرين دابا انا في الدار ديالي، في الدار، ماشي في المعهد. يقول لي حنا مشاركين فيه، لا، انا ما مشارك فيه حتى شي واحد. حتى انايا بكري ما مشاركش، لان كلشي كاتبوا الاولاد. Of course مادام فلهذا انا غنمشي بحالاتي، انا صافي، هادشي اللي كاين. تنشكركم. ما حق ما وريتكمش البارح كان هذا. انا تنصب الهريسه البوح ديالهم. شوف، شوف شوف شوف، ما شفتي شحال؟ هذه ب5 ال pound، 5 ال pound. غادي نقيهم، غادي هذا وغادي نقطعهم وغادي نديرهم في الملحه، الملحه، ولا غندير لك الكمون، نشويه ولا نسخنو هذاك في العافيه، الكمون شي، ولا نديروه في الفرن ماشي هذا، وندير الثومه هذا، وندير القزبور. صافي، هادشي اللي كاين ياك. ايوا ندير معاهم شوية العصير ديال الحامض، وتن ندوزو في الماكينة ديال الكفتة ولا هذيك، ولكن الكفتة احسن. تيخرجوا صافي، ولا نخليهم بالماء ديالهم، بالملحه، داكشي، نخليهم تما. تندير عليهم زيت العود من الفوق باش ما يدخلش لهم الهواء، ال air. صافي، وتنصب ندير في القراعي ونحطهم في الفريجير ونخليهم نساهم. على خاطر يوليو هريسه فيها الكمون، فيها الثومه، فيها القزبوره، فيها الملحه ديال دوك الدولة اللي لا، ماشي ملحة الزيمه، لا، الاخرى، هذيك ديال ال pink اللي تجي من الهيمالايا. حنا عندنا الملحة في الاطلس ما عرفناش فين تيبيعوها، ما تيبيعوهاش لينا، تيبيعوها للاوروبيين، لان حنا تيقول لها الملحه الزيمه. كاع حنا في الدرب عندنا الملحة الزيمه. بكري كان واحد الحانوت تما كبير في ديك الطاحونه، تشوف الملحة اللي تجي تيطحنوها تما وتعملوها في الخناشي وتيبيعوها. بكري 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 بكري، في الزنقه اللي فيها، اللي مقابله مع الزنقة ديال بيرجيكو، في كان ساكن بيرجيكو، الزنقة مقابله معاه تما، مقابله معاه. وكان في الدورة كان واحد تيبيع المواقن، ماشي ديالو شي واحد. انا نقول لك، انا نعاود لك، انا فهمتي ماشي سوقي، يعني فهمتي، انا غير قلت لك، فهمتي، نقول لك les activités ديالي اللي ندوز انا في الدار بوحدي. دابا ما كاينش اللي غادي يقول لي الصداع لا ما صداع. دابا تنطبور، فهمتي. غادي نكمل معكم وغادي نمشي ثاني هذا وغادي نمشي نعس عاوتاني. نعمل باش تقول انتم القيلوله. كاين يقول في المخيم، في المخيم تغداو، سير تنعسوا. حنا باقيين صغار، شنو نديرو بالنعاس؟ هذه لا، سير غير ندخل الكيطون، تبقى نغوات غوات غوات. هذه في يعطوك ال confiture والقهوة والخبز. ايوا عاوتاني les activités هذه ديال النشيد وهذا وهذا هذا. لا، يديروا العوم كيديروا مع الصباح، فهمتي، في البرد، اعوذ بالله، كاين الحال سخون، الماء بارد، تكرموا. فلهذا انا باغي نمشي بحالتي، وما ننساوش نسلموا عليك الدريه، نسيت سميتها، الله ما سميتها. راه عندي الهي نايضه. عندي تمشي ملي تكون فيها الوراقي، تمشي نريح تما وتنبقى نشم. وبكري بكري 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 بكري، ملي كان باقي 2 مارس، هو 2 مارس ما فيش بني عمك، كان تما تطلع من ديك ال rond-point d'Oran ديال lycée مولاي عبد الله، ماشي lycée محمد الخامس، ولا تما تتهود كاع اللي تطلع بين ال rond-point d'Oran lycée محمد الخامس، كانوا دوك الشجر، تشوف هذيك النواره، هذيك السمية ديال ديك الدريه، غادي وتتشم فيها مع العشيه، هذيك ديك الريحه، ولا الاغنية ديال معطي بالقاسم. راه ولد ولدو ولا ولد بنتو تيعيش في الميريكان، دائما تيصيفط لي مسكين البيره. ما عرفتش شنو، نسيت سميتو، الحفيظي، لا، ماشي بحال داكشي. دائما صيفط لي، تعجبو البيره، صيفط لي البيره، تيقول لي سير تبرع على راسك، هذا نمشي نسكر بهم. ايوا اش صيفطهم لي باش نسكر. فلهذا انا نقول لكم السلام عليكم. احنا كملنا 30 دقيقة وما قلنا فيها والو وخربقنا عليكم. واش خليتو؟ ما تقليو والو. بغيتو تشكيو، سيروا شكيو. هاكم ما تسوى. ها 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 سيروا شكيو، الله ينعم، الله ما بغيتش نسبكم اليوم الاربعاء وصافي. ودابا كثر هاد الايام ديال العواشر، يعني باقا سيمانه غيجي داك اسمو يجيب القادوس، داك تيجي من الفوق، هذاك Papa Noël تيجي. وانا ملي كانوا الدراري صغار كنا نحطوا ليه mince pie وخيزو، والله يجعل هذيك تنحطوه هنا في العتبه ديال ال patio، باش الا جاب داك ال deer، شنو reindeer يعني، تيجي تما وتنحطوا عليه الخيزو ياكل الحيوان، وذاك mince pie ياكل اسمه Papa Noël هو هذا. شكرا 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 الاخوان على الضيافه اللي ضيفتوني البارح، ما عطيتونا والو، لا ماكله لا شراب لا والو. كاع هما مسلمين، ما يقدرش يعطيني الشراب. علاش ما عيط عليا خويا؟ علاش ضيعوا لي وقتي؟ تصبحوا على خير حتى المره الجايه، ندخل عليكم عاوتاني، نجمع عليكم فيما نشوفكم عاملين، غندير لكم التفريقه. دائما نجي تما نبرزكم، نمشي نعس، نمشي عاود نقطع بكم، نتوما تقطعوا بيا يوميا. وملي غندير تيك توك اليوم بالليل غادي نسلم عليك الدريه، نسيتها سميتها. قولوا لي سميتها هنايا. لا، ما نقولوش لا سميتها، لا لا، شنو؟ لا لا لا، ما كاين لا ياسمين لا ورده لا والو، ماشي سوقنا هنايا. تحيه تحيه للناس ديال الدوله اللي فيها البترول، العريش والتمر، العريش يجي تسارى قدام هاروت. ويلي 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 على دوله.